لاكتيفيتي فيزيك لانها كتعاون بزاف على تنشيط الدوره الدمويه، وبالتالي الدم ملي كيدور مزيان لا كومونيكاسيون ما بين هذيك الاعضاء المسؤوله على المناعه كتكون اون كومونيكاسيون يعني قريبه بس كيكومونيكيو مزيان، وبالتالي كيعاونوني باش المناعه ديالي تكون مزيانه. ثاني حاجه نحاول انني نغاردي لا ليني، جو دوا كونسيرفي لو بوا سانتي ديالي بور ايفيتي بيان سور لي بروبليم كارديوفاسكولير اللي تتكون يعني لوبيزيتي من بين المسببات ديالهم، وباش نيفيتي حتى لي مالادي كرونيك لانهم تيعاونوا ولا تسببوا في لا بيس ديال لومينيتي ديال الجسم ديالنا. داكوغ. ثالث حاجه هي انني نحاول نيفيتي le stress oxydant ou le stress oxydatif. Il ne faut pas confondre avec le stress psychologique. Le stress oxydant هو l'oxydation ديال الخلايا ديالنا، لأن الخلايا ديالنا il produit ولا الجسم ديالنا en général il produit des radicaux libres، وهذاك لو ديزيكيليبر اللي تيكون انتر لي راديكو ليبر ولا لا كونتيتي ديال لي راديكو ليبر في الجسم ديالنا مع يعني لي زونتي اوكسيدون اللي تناخذو، فهاد الديزيكيليبر هذا اللي تيخلي باننا تيتكونوا عندنا هاد لي راديكو ليبر وتيتسبب لنا في سكون ابل لو ستريس اوكسيداتيف اللي كيتسبب ايضا في لا بيس ديال المناعه. دونك هاد لي لا برودكسيون ديال لي راديكو ليبر عندها علاقه مع مثلا لو تاباجيزم، مع الكول، مع لاليمونطاسيون كي ريش اون غريس، فاش تنكونسوميو يعني الدهنيات بزاف كنفافوريزيو لو ستريس اوكسيداتيف ولا كنفافوريزيو اون جينيرال لا برودكسيون ديال لي راديكو ليبر. كاين ايضا حتى لا بوليسيون، وكاين حتى لو ستريس بسيكولوجيك حتى هو ينقص لنا من المناعه ديال الجسم ديالنا. دونك ومن هنايا غادي نهضروا على لاليمونطاسيون سان. علاش؟ لان هاد لي زونتي اوكسيدون اللي تيخليو ان لي راديكو ليبر ما كيبقاوش في الجسم ديالنا فهي عباره عن فيتامينات وانزيمات، مثلا لا فيتامين سي ولا فيتامين او هي سو سون دي زانتي اوكسيدون ناتوريل اللي تيكونوا في الماكله ديالنا. دونك خصنا الماكله ديالنا تكون سان وتكون ايكيليبري لان هي لا باز ديال اون فورت اميونيتي. دونك هي الماكله هي لاليمونطاسيون ديالنا الا كانت ريش اون نوتريمون والا كانت ديفيرسيفيي يعني فيها فواكه وفيها خضار ونيفيتي فيها الماكسيموم باش انني ناخذ يعني دي زاليمون اندستريال. الوغ هنا غادي نهضروا على فحنا تندويو على لاليمونطاسيون. غادي نشير واحد الاشاره مهمه بزاف لان لي ريشيرش ساينتيفيك مؤخرنا بان كاينه واحد لابيس في لا فالور نوتريسيونيل ديال لي زاليمون. يعني كاين مثلا نعطيكم ان اكزامبل في 1963 لدابا لو بروكولي نقصات منه 50% ديال الكالسيوم، الشوفلور نقصات منه 50% ديال لا فيتامين سي، الفلفله اللي كنعرفوها حتى هي غنيه بالفيتامين سي من 1963 لدابا نقصات فيها اكثر من 30% ديال لا فيتامين سي. ولا لا بولب دالوفيرا بجميع المذاقات ديالها سواء لو جون سواء الاخرين. دونك لو رول ديال لا بولب دالوفيرا اللي درنا على يعني كتكون تقريبا اكثر من 90% ديال لالوفيرا، وبالتالي فهي كتابورتي لينا كاع دوك لي بيانفي اللي هضرنا عليهم قبيله ديال لالوفيرا. اول حاجه كتعاوننا بوغ اليميني لي توكسين اترافير لي سابونين اللي كاينين فيها، فبالتالي كتنقي لنا الجهاز الهضمي ديالنا. اللي تري نوتريتيف كيف ما ذكرنا فيها اكثر من 250 مكون غذائي، وبالتالي ملي كناخذها فكنكون ابورتيت هذوك ال 200 مكون غذائي للجسم ديالي. اللي تري تونيك كتعاوننا باش كنبقاو يعني فينا واحد النشاط وفينا واحد الانرجي مزيانه، وبالتالي نقدروا نمارسوا يعني لاكتيفيتي فيزيك بلا ما نحسوا بالعياء والتعب. كتعاون ايضا في لا ديجيستي هو لي بروبيوتيك دو فوريفر ولا لو فوريفر اكتيف برو بي. D'ailleurs, le nouveau probiotique, il est vraiment très développé par rapport à l'ancien. لأن la quantité ديال les probiotiques اللي كاينه فيه هي 8 المرات أكثر من les probiotiques اللي كانوا. Donc on compte 8 milliards de probiotiques في chaque capsule كناخدوها. كتعاوننا pour renforcer la flore intestinale
ولا فلور انتستينال يعني لو ميكروبيوت ديال الجسم ديال الانتستان ديالنا، فراه تيعاوننا بزاف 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 في التنشيط ديال المناعه ديالنا، لان ملي تيكونوا عندنا لي بروبيوتيك بواحد النسبه كثيره تيعاونونا في الافراز ديال الخلايا المناعاتيه سميتها لي لانفوسيت تي اللي كتعاون الجسم ديالنا ولا كتطلع المناعه ديال الجسم ديالنا، وخاصه au niveau ديال الجهاز التنفسي ديالنا. Ou le plus اللي كاين عندنا في لي Forever Active Pro B qui est encore meilleur, c'est que فيه aussi les prébiotiques اللي هما les aliments ديال les probiotiques. Donc هاد البكتيريا الصديقه اللي كتتواجد في المصران ديالنا واللي كنفقدوها بلو ديزيكيليبر اليمونتير وبلو ستريس وبلا ميديكاسيون وبزاف ديال العوامل، ف هاد اكتيف برو بي تيعاوننا باش نعوضوها، وباش هاد لي بكتيري يعيشوا خصهم ياكلوا لي بريبيوتيك، وبالتالي فلا كابسول فيها لي بروبيوتيك اي لي بريبيوتيك اللي هو لاليمون ديال لي بروبيوتيك. اون كونت اوسي 6 ديال لي سوش ديفيرون دو بكتيري، لان لا ديفيرسيتي في لي بكتيري ولا لي بروبيوتيك خصها تكون باش يكون عندنا ليفيكاسيتي في هاد لا فلور انتستينال. و لو بلوس اوسي سي كيلي اون كابسول غاسترو ريزيستانت، يعني انها كتقاوم الحموضه ديال المعده. كنعرفوا بان كنقدروا نلقاو لي بروبيوتيك في الماكله كاينين في يعني في دي نوتريمون ناتوريل، ولكن هذيك لاسيديتي ديال المعده كتقتل لنا لا بلوبار فيهم وما كتخليهمش يوصلوا للانتستان. فهاد لا كابسول ديال اكتيف برو بي الي ريزيستانت لاسيديتي ديال المعده، وبالتالي فكتوصل لنا ديك 8 مليار كاملها اللي كناخذوها في لا دوز. و il faut faire une cure de 30 jours pour avoir زعما une efficacité في هاد لو كوتي هذا. وكناخذوها un comprimé par jour le matin، ومن الأحسن تخاد en espace des repas، يعني avant les repas بواحد شوية عاد ناخدها. Le produit suivant هو la vitamine C. La vitamine C de Forever aussi, il aide beaucoup à renforcer l'immunité. كتعطينا تقريبا 33% ديال لابور جورنالي ريكوموندي اللي كيحتاجو الجسم ديالنا ديال لا فيتامين سي في النهار. هي كيف ما ذكرت سي ان بيسون انتي اوكسيدون، يعني كتعاون الجسم على التخلص من لي غاديكوليبر، وبالتالي فهاد الشيء غادي يرفع من المناعه ديال الجسم ديالنا. كتعاوننا ايضا بور لوتي كونتر لا فاتيغ، الا كنت كنعيا وكنحس بانني ما عنديش لينيرجي فلا فيتامين سي غادي تعاونني باش تكون عندي لينيرجي في اليوم ديالي. واللي زوين في لا فيتامين سي ولا لابسوربون سي دو فوريفر سي كيلي انريشي اون سون دافوان. هاد لو سون دافوان اشنا هو لو رول ديالو في هاد لا فيتامين سي هادي؟ انه كيتقل لينا لو باساج ديال هاد لا فيتامين سي في الانتستان ديالنا، وبالتالي سا ليس لو طون لو كور ديالنا بور ابسوربي لو ماكسيموم ديال لا فيتامين سي، حيت كنعرفوا ان هاد الفيتامين هذا هو واحد لا فيتامين اللي ما كتاسيميلاش فاسيلمون بار لو كور، سورتو ملي كتخلط في الماء وكتشرب. فهذاك الماء ملي كيهبط معاه واحد لا كونتيتي كبيره ديال لا فيتامين سي وكنفقدوها يعني في لي ديشي ديالنا. الوغ كو فاش كناخذوها مع لو سون دافوان وفاش كناخذوها يعني اكروكي ولا اسوسي كوم لو كومبريمي ديال لابسوربون سي، فهاد الشيء تيخلي ان هادوك لي فيبر ديال لافوان تيبقاو لاصقين لينا على يعني كيتعطلوا في الهضم ديالهم. كنعرفوا ان لافوان كتاخذ تقريبا 12 حتى ل 14 ساعه اللي كتبقى في الجهاز الهضمي ديالنا، وبالتالي فهاد الشيء سا ليس لو طون لو كور ديالنا بور ابسوربي لا فيتامين سي اللي كناخذوها. وكناخذوا ان كومبريمي بار جور لو ماتان سي سوفيزون، و اكروكي ولا اسوسي ما نشربوش بالماء لانها الكومبريمي كبيره شي شويه وغادي تقدر تحس بها بحال كتوحلك في الحلق ديالك. برودوي سويفون ولا لا غام ديال لي برودوي الماجيا اللي تقدر تنفعنا ايضا في لو رونفورسمون ديال لو سيستيم immunitaire هي les produits de la ruche en général, à savoir le bipropolis, le bipollen et la gelée royale. D'accord? Donc, ils ont des résultats زوينين بزاف في l'immunité ou là renforcer le rôle ديالهم إلى تخادو en synergie avec l'aloe vera. Ils sont très connus par le facteur puissant ديال le renforcement ديال le système immunitaire وتعاونونا pour améliorer la vitalité et la résistance de l'organisme خاصة في تغيرات الجو ولا في لي شونجمون دو سيزون. دونك كنهضروا شويه على لا بروبوليس هي واحد الماده اللي كتصايبها لنا لابي من يعني داك العلك ديال الشجر ومن لا ساليف ديالها.
كتصايبها بور بروتيجي لا روش ديالها من يعني لي زاتاك اكستيريور بحال لي شامبينيون ولا هذا، باش دائما لا روش كتبقى بروتيجي. فملي كناخذوها راه كتعطينا لو ميم رول، يعني كتبروتيجي لنا الجسم ديالنا وكتعاوننا باش نطلعوا من الجهاز المناعتي ديالنا. لا جولي رويال كيف ما الاسم ديالها سي الغذاء الملكي ولا غذاء ملكة النحل، هو الغذاء ديال الملكة ديال الخلية. كتاخذوا الملكة لان هي كتكون بلو فيرتيل، يعني باش تكون بلو فيرتيل وباش تكون بلو فورت، هي واصلا هي الاكبر حجما في الخلية. فحتى حنا ملي غادي ناخذوها غادي تعطينا هاد الخصائص هادو. سي ان كومبليمون اليمونتير تري يعني اكسيلون اللي تيعاوننا بزاف بور رونفورسي لو سيستيم immunitaire ديالنا. وهذا الشيء ايضا كينطبق حتى لو فوريفر بيبولين. دونك بروني لو برودوي اللي عندكم ديال لا روش، خذوه يوميا، فراه غادي يعاونكم بزاف بور لو رونفورسمون ديال الجهاز المناعتي ديالكم. لو سويفون اللي غنهضر عليه هو لو فوريفر اركتيك سي. سي ان اكسيلون برودوي qui est très riche en oméga 3. l'oméga 3 اللي عندها un effet anti-inflammatoire على الجسم ديالنا، يعني مضاد للالتهاب في الجسم ديالنا. والالتهابات en général كينقصوا من المناعة ديال الجسم، لأن ملي كيكون عندنا شي التهاب في الجسم الخلايا ديالنا المناعتية كتمشي لذاك الالتهاب وكتركز معاه، وبالتالي كنكونوا معرضين الا جاتنا زعما شي فيروس ولا هذا، فكنكونوا معرضين فاسيلمون يقدر يدخل لينا، لان المناعه ديالنا الي اوكوبي بلانفلاماسيون اللي كاينه. دونك لي اوميغا 3 عندهم ان ايفي انتي انفلاماتوار، و سي ils sont consommés régulièrement تيعاونوا على التنشيط ديال لو سيستيم كارديوفاسكولير ولا على الدوره الدمويه. وذكرنا الاهميه ديال النشاط ديال الدوره الدمويه يعني في المناعه ديالنا. تعاونونا ايضا باش نقصوا من لونكسيتي ولو ستريس اللي حتى هو تيعرضنا للبيس ديال لومينيتي. و سي كونسيي ناخذوا 2 ديال الحبات في النهار 3 fois par jour، يعني 6 ديال لي كومبريمي par jour 2 par prise. l'arctic sea de forever ولا لي اوميغا اللي كاينين في l'arctic sea de forever يعني ils sont extraits من الكالامار ومن l'huile de foie de morue، وايضا فيه حتى واحد النسبه ديال لي اوميغا اللي كاينه في l'huile d'olive. غادي نهضر على لو فوريفر كالسيوم. علاش؟ لان فيه لا فيتامين دي اللي حتى هي يبيرمي داكتيفي لو سيستيم immunitaire. كاينين خلايا في الجسم ديالنا مناعتيه اللي منين كيبغيو يديروا واحد الدفاع على الجسم كيمشيو كيقلبوا على لا فيتامين دي، تيفيكسيوها يعني تياخذوها تيتفيكساو على لا فيتامين دي عاد كيكونوا اوبيراسيونيل. دونك لا فيتامين دي اي تري امبورطونت في المناعه ديال الجسم ديالنا. لو فوريفر كالسيوم تيعطينا لا دوز جورناليير ريكوموندي ديال لا فيتامين تي، تيعطينا ايضا لا دوز جورناليير ريكوموندي ديال لا فيتامين ديال الكالسيوم باردون. بالتالي فلا سينرجي ما بين الكالسيوم ولا فيتامين دي كتعاوننا باش كنستافدوا من لا فيتامين دي، و ان ميم طون راه حنا كنستافدوا من الكالسيوم اللي يعني لو رول ديالو ولا لا فيكساسيون ديالو عندها علاقه مع لا بريزونس ديال لا فيتامين دي. كناخذوا فيه 4 ديال الحبات في النهار. دونك هادشي كامل اللي درنا عليه تيعاوننا بور رونفورسي لو سيستيم immunitaire. الا عندنا شي حاجه من هاد المنتوجات نحاولوا اننا ناخذوها بكثره في هاد المده هادي، ونحاولوا اننا ننصحوا بها المحيط ديالنا والعائلات ديالنا. ولكن ما نساوش ايضا لو بيانيت لاكتيفيتي